الخزان الرابع بيتكون من سن 14 سنة ل21، واسمه peer support. دي مرحلة البلوغ فيها تغييرات هرمونية كتيرة للأطفال، ثقة البنات بنفسهم بتتغير وسلوك الأولاد بيتغير. الخزان ده هو الاحتياج للمساعدة والدعم من الزملاء، مش الأصحاب ومش الأهل. لو الخزانات الأولى اتملوا كويس هيبقى أسهل بكتير التعامل مع الخزان ده. في المرحلة من سن 14 ل21 سنة الأطفال بقوا شباب، بيركزوا أكتر على زمايلهم. المرح مش هو الأساس، دلوقتي عايزين يشتغلوا في تيم ووركس، فريق عمل أو مجاميع في المدرسة أو خارجها. لو مفيش حد في البيت قدوة حسنة بالنسبة لهم يشوفوها جديرة بإن هم يقلدوها، يبقى هيتعلموا من التانيين من اللي بره، ويرجعوا للعيلة يوروهم اتعلموا ايه. الفترة دي هي مرحلة بناء الثقة بالنفس لأولادنا، محتاجين يكتشفوا هما كويسين في ايه ويجيدوا فيه. مهم جدا ان الاهل ما يبعدوش الولاد عنهم. في المرحلة دي الاهل بيتحولوا لانهم يكونوا مستشارين موجودين بس وقت الاحتياج. اذا بطلنا نقول لهم يعملوا ايه هما هيتعلموا ان هما يرجعوا لنا. ايوه هيقولوا لنا هما اتعلموا ايه بره من اصحابهم، لكن هيتعلموا كمان يرجعوا لنا ويسالونا. فبدل ما نقول لهم اعمل كذا ودي كذا، لا، اغير شويه في طريقتي، اساله انت رايك ايه، انت عايز ايه. من هنا هيكبروا شويه شويه وهيتعلموا من كل حته، من بره ومن جوه. المهم اننا نكون حواليهم علشان نوجههم براحه وبلطف. طبعا حتى لما بكبر الخزانات دي بتفضى، ولما الخزان ده يفضى يبقى لازم املاه الفيتامين الرابع، والفيتامين ده اسمه فيتامين بي 2. وانا كبير بيبقى الفكرة اني الاقي انشطة انا بحبها او كنت بحبها وبسعد بيها وبستمتع بيها، واعرف ناس فيها معرفة بسيطة، مش لدرجة الصداقة الوطيدة، لدرجة من الزمالة. دول ممكن يكونوا زملاء الشغل او زملاء لعبة في النادي، او الاهل بتوع اولادي اللي في المدرسة او في نادي او كده، لو ناس اتعرفت عليهم في نشاط معين او في جامع او في كنيسة. يبقى هنا انا بيبقى عندي احتياج لمعرفة بعض الناس على مسافة ابعد شوية، واشارك معاهم مشاركة في هواية او في نشاط، وده بيغذي التانك بتاعي او الخزان الرابع بتاعي.